ايه السلام عليكم. ال message هذه للجيش، انا معاكم، ظالمين مظلومين رانا معاكم، شفت الظالم مظلوم رانا هنا واجدين. حنا تاع حروبات من بكري، زدنا بالحروبات ونموتوا بالحروبات، فهمتوا؟ اي حركة تعتبر تشويش مع الجزائر، من جميع مالي النيجر يدخل الحدود نطيروه، با تحلف فرنسا تكلو فيه زدنا نبعتوها. حنا هكا les Algériens، حنا شواكر، حنا حرين. انتوما ولادكم تاع l'Afrique هذوك حنا نوكلوهم ونلبسوهم ونعطوا لهم المعيشة تاعنا، زيدوا عليها دوك نرفدوهم كاع ونعطوها لكم كلوهم، فهمت؟ حنا الجزائر رافده بزاف الناس، مالا دوك نولوا غير جزائريين وبراني سامحنا. كاين حروبات راهم يهضروا معانا ب la façon عيانه. شكون هذا؟ المالي والنيجر، واش يا اخي ترجلوا معانا؟ حنا عندنا كاع الوسائل. دوهم راهم هنا في l'autoroute صدقه بدها فروها معاهم بعد حوسوا على الحرب. والله فروها مع ولادكم اليوم هنا بزاف في l'Afrique، دوهم ومن بعد حوسوا على الحرب. والله حصلنا بيهم. انتم عندكم شوية جنود تهضروا معانا، يا وحنا نخوفوا الناس، حنا نخوفوا الناس. قد ما عندك جيش حنا عندنا جيش، مع عمي تبون الجيش كاين وشنقريحه كاين الجيش، فهمت؟ حنا شواكر في الجزائر. خلونا ما مواضيع تاعكم تاع سوجيات مواقع وخروطه في الجزائر، نهضر لكم على الحروبات انا، وحنا واجدين الحروبات. وطني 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 وطني. يا سلام عليكم، partagez والله الفيديو. ديتونا كاع الصرف. ديتو كاع الصرف، على بالكم ادو كاع الصرف. انا طالينا لكم في ولادكم وجه ربي. قال له اسمع. لا كي ولات هكذا غير نروحوا دوهم. ايه تحلبتوا واقيلا. كنتو تبيعوا موظف la gare routière شرينا. تحلبتوا تهضروا معانا مالي والنيجيري، حايب تغلق عليك كلش دوكا اللقمة ما تاكلهاش. حنا رانا نخمو الفوق، انتم جيتو ديرونجيو بنص كار. حنا نخمو غير الكبير، انت جايب. رانا مع الفوق. مع الفوق، حنا مع الفوق، الفوق هذوك شتيهم الفوق راهم يحسبوا لنا وخايفين منا. انتم اطفال جاي ترجلوا معانا يا اخي، تكشوك هذه. الى وقتها باش نكبروا الخريطة بابي. دوك نبداو نكبروا خريطة ونحطوكم في الوسط، نلعبوا معاكم ونبوسوكم ونبعتوكم. هيا يمشي يمشي، تحية الجيش الجزائر، سلام.